شنو واقع دابا في الشرق الاوسط، كيفاش الحرب وتاثيرها على مضيق هرمز كتهز في الاسعار ديال البترول، كيفاش هادشي كيأثر على المعيشه في المغرب وفي دول اخرى. في هذا الفيديو المفصل غادي نشرحوا كل شيء خطوه بخطوه وبحقائق دقيقه ان شاء الله. ما تنساش تخلي لي الراي ديالك في الكومونتيرات لتحت. يلا نبداو. دابا راه كتخلص كتر في ليسانس، واش عارف علاش ولا ما عارفش؟ الحقيقه ماشي بعيده، كلشي كيبدا من واحد المكان المهم بزاف اللي هو المضيق هرمز. هذا المضيق اللي كيوصل ما بين الخليج العربي والمحيط الهندي، كيدوز منه تقريبا 20% من البترول العالمي. طورطيه خديتها ب 12 درهم، راه كناخذها ب 10 دراهم. اي توتر فيه كيسبب قلق عالمي، والاسواق كتولي تشري بترول دغيا قبل ما يتزاد الثمن ديالو. وهذا الشيء اللي كنسميوه بانيك باين، هو الشراء بالذعر، يعني بالخلعه. خاصك تشري قبل ما تسالى العيد قرب بيومين بعد غدا العيد، خاصك تشري الخبز اليوم قبل ما يتسالى. كيولي كلشي غادي كيشري وداك الخلعه هاكاك بترول حتى هو. ومن بعد الشركات ديال التامين كتزيد في الثمن ديال التامين السفن لاسيرونس، والنتيجه شنو هي؟ الاسعار كاملين كيطيروا في العالم، وحتى حنا في المغرب متاثرين بزاف. اذا علاش ارتفع الثمن ديال البترول؟ باش نفهموا علاش الثمن كيطلع خاصنا نفهموا شنو كيدير مضيق هرمز. بعدا كل نهار كيدوزوا الاف السفن من هذا مضيق هرمز. اي تهديد بسيط في هذا المضيق هذا اسواق كتخاف وكتبدا مضاربه على الاسعار. الشركات كتسابق باش تشري بترول قبل ما يتزاد الثمن ديالو، وهذا الشيء كيخلي الثمن يتزاد دغيا. وفي نفس الوقت الشركات ديال التامين كيرفعوا في الثمن ديال التامين، الشيء كيزيد الثمن على شي، حيت السفن كيوليو مريسكين باش يدوزوا من تما، خصوصا مع التوترات الحاليه اللي كاينه دابا في المضيق هرمز. حتى لو المضيق ما تسدش الثمن كيتاثر دغيا. ارى لي دابا الدول اكثر ضررا، ولكن العالم كامل ما كيحش بهذا الضرر. باش تعرفوا مثلا اوروبا بحال المانيا بحال فرنسا كيعتمدوا بزاف على الاستيراد، وهذا الشيء كيخليها دغيا معرضه للارتفاع ديال الاسعار في اي لحظه. حتى اسيا كذلك، اليابان وكوريا الجنوبيه واكلين العصا. الصناعات ديالهم محتاجين طاقه كثيره باش يخدموا المصانع ديالهم، واي نقص في البترول كيأثر عليهم مباشره. والمغرب مالو، وحتى حنا واكلين العصا حيت ما عندناش انتاج كبير وكنستوردوا الطاقه بكل بساطه. اي ارتفاع في الاسعار كيضغط مباشره في الاقتصاد، النقل والمعيشه والشركات الصغار والكبار. اي لعبه ما عارفينش تاثير الحرب على حياتنا اليوميه. حنايا دابا هذيك ايران جالسه كتقصف ليا في كبتها تما في الخليج العربي، سد الطريق ومرونها مع اسرائيل. بترول ما عندوش منين يدوز. الغلاء ديال البترول راه ماشي غير ارقام في الاسواق، راه كيوصل حتى لجيبك. النقل كيغلى، الشركات كتزيد الثمنه ديال النقد، الاسعار ديالها حتى هي والسلعه اللي كتوصل للسوق كتولي غاليه على باش كانت كتجي شحال هادي بثمن ديال ليسانس اللي رخيص. تهز الثمن ديال ليسانس او المازوت، بترول بصفه عامه كيتزاد في الثمن ديال السلعه، وانت كتضرب في جيبك. الخضره، الفواكه، اللحم، البيض، خبزه، درهم فورس تولي هذيك الدرهم اللي كنت كتاخذها شحال هادي ما عرفت فيها شي 200 غرام، تولي دابا طوبل ديالها. ضروري غادي تزاد ليها واحد درهم جوج، ما يمكنش. وحتى الكهرباء، الضوء، ماشي الماء، الضوء حتى هو كيتزاد الثمن ديالو. المواطن العادي الدرويش اللي مقاتل مع نهارو هو اول واحد كياكل العصا في هاد الروينه اللي واقعه ديال غلاء الاسعار البترول. اول واحد كياكل العصا هو الدرويش. وهكا الحرب بعيده ولكن مأثرة علينا يوميا في الايامات ديالنا حنايا، في حياتنا وفي جيبنا بلا ما نحسو. واش ممكن تكون أزمة عالمية؟ السؤال اللي كيسولو أي واحد دابا عالميا اللي داير شنو هو. واش ممكن هاد التوتر يسبب أزمة عالمية؟ العالم كامل غادي يتأزم صاحبي غير بسبب هذاك البترول. الجواب هو ولكن بشروط. إلا تسد مضيق هرمز أو نقص في الإمدادات، يعني
في الخروج ديال السلع اللي كتجي من الخليج غادي نشوف ارتفاع كبير في اسعار الطاقه، ضعف النمو الاقتصادي، وحتى فقدان مناصب الشغل، حيت الطاقه هي الساس ديال الاقتصاد. الا ما كايناش الطاقه غيطيح لنا الاقتصاد، واي خلل فيها كيأثر على العالم كامل. وشنو واقع دابا في الاسواق العالميه؟ دابا الاسواق العالميه كتتفاعل مباشره مع الاحداث. اسعار البترول كتزاد، المستثمرين خايفين وكيتمركزوا في اصول امنه، عرفتي بحالاش؟ بحال الذهب. فاش كيستمر التوتر كينقص الاستثمار في بزاف ديال القطاعات خصوصا الصناعي، وهنا كتبان الحقيقه. السوق ماشي غير ارقام، كيتاثر بالمشاعر ديال الخوف والتوقعات، وهذا الشيء كيبين علاش الاسعار طالعه دابا في المغرب وفي الاسواق. دابا شنو ممكن يوقع في الايامات الجايه ان شاء الله؟ كاينين 3 سيناريوهات محتملين. هادي ما كاينش اللي ما يفكرش فيهم. امور كتهدى والاسعار كترجع تنقص تدريجيا بشويه بشويه، التوتر يبقى والاسعار تبقى طالعه، الصعيد يكبر ونوصلوا لازمه عالميه. العامل الحاسم هو مضيق هرمز. اشنو كتشوف اقرب من هنا لبعد غدا والسيمانه الجايه ان شاء الله؟ واش الامور غادا تزيان ولا غادا تتكفس؟ الله اعلم. كتب لي الراي ديالك في التعليقات الكومونتير لتحت. تهلاو.